عندي هذا posterior، هذا anterior. دا اجي من ال posterior دا اعبر على ال anterior. هذا ال medial surface. عندي اشوف على ال posterior portion مال ال medial surface Y shape، هذا الحاطه بيه اصبعي هذا sulcus. قلنا ال anterior مال هذا ال Y shape هو ال parieto-occipital sulcus. هذا اللي راح يبقى هنا ال calcarine. ال calcarine اقدر اشوفه من هنا، calcarine sulcus. بين ال calcarine وال parieto-occipital sulcus هذه القطعة gyrus اللي هي cuneate gyrus. بعدين اجي احدد تحديد لاخ من ال parieto-occipital sulcus الى حد من هو هذا؟ cingulate sulcus. هاي cingulate gyrus قلنا، وهذا الفراغ اللي هنا شوفوا هذا هسه، هذا ال anterior على الاكثر، هذا ال anterior cerebral artery، هذا ال anterior cerebral artery قاعد هنا. يعني هذه منا المقصوصه ال medial indusium griseum striae، وهذا ال anterior cerebral artery. هذا ال lateral indusium، لا، ال medial همينه، medial indusium griseum striae قاعد بيها هذا ال anterior cerebral. هذني medial ات. ال lateral هذه جوا اللي انقصت هسه اللي فتحتها، medial، medial، lateral، وهذا هنا قاعد ال anterior cerebral artery. ترى شيء منه. اي، بس زميلة افتحي لي، ازمي هاي من ازمي هاي هيك، جيبي ال brain هيك. هذا هنا المفروض هسه يقعد ال artery اللاخ هنا، هذا الجزء. فهذا راح يصير ال medial indusium griseum، medial indusium griseum، وهاي بالاخير هنا من بينه، لا بالعكس، هنا اوضح ال lateral. لا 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 كلش، لا كلش. شدوا حيلكم وفتحوا، بعد ايش بقى؟ الزمي هيك على كيف شوي. هذا ال artery، medial indusium griseum striae، anterior cerebral artery، medial لخه indusium griseum striae، وهاي الشقة اللي صارت هنا هي ال lateral indusium griseum striae، okay؟ medial اشوفه ولا اشوفه medial؟ ال artery صار بين medial هاي القصه، هذا ال artery anterior cerebral، هاي medial لخه القصه، وهاي القصة الاخيرة بعيدة ال lateral. يعني هاي ال lateral بس هذا الحافي. اي، هي المقصوصه، مو هي المفروض تطلع، يعني لا اصورها تطلع يعني فشي line. بس هاي بالنسبة هسه صار عندي هنا هذا cuneate gyrus ما بين ال calcarine sulcus وال parieto-occipital sulcus. بعدين عندي هذا، قلت هذا شو اسمه؟ هذا اللي شفت به هذا الحكي كليته ال sulcus callosum، على اسم corpus callosum. ورا ال gyrus الفوقه cingulate gyrus، ال sulcus هذا cingulate sulcus. فهذا وين عابر ال cingulate sulcus؟ الى هنا. هذا مكمل نفس الشيء، هذا. فهسه صار عندي بين ال parieto-occipital وال cingulate هاي قطعه لخه، هاي cuneate، هاي precuneate gyrus. بين ال cingulate ومو السنترال، اعبره هذا السنترال اللي مكمل واضح كلش، ال precentral هاي القطعة اسمها paracentral lobule. هاي خلصت، وهذا راح يبقى هذا superior frontal gyrus. شو اسوي؟ خلي اشوف. بصلات؟ اكو، ايه، اكو هنا بصلات. فرصة.